السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده باذن الله هنعمل روتين كده عند الطيور، هننضف مكانهم وهنوضب برضو الغدا معاكم. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس وتدوسوا لايك عشان كل الفيديوهات اللي انا بنزلها يجيلك اشعار بيها، وعشان القناه تكبر بيكم باذن الله. اول حاجه كده انا صليت الفجر واستنيت لما النهار نور كده وقمت طالعه على السطوح. قلت بقى اما اطلع انضف مكانهم كده وبدري بدري عشان ايه اليوم يبقى فيه بركه واخلص اللي ورايا. تمام. ابتديت بقى اكنس للطيور اهوت، هنضف السطح الاول عشان اطلع كل الطيور بره عشان اخش انضف مكانها. شايفين السما عامله ازاي؟ الجو الشبوره نازله، يعني فضلت الشمس ما طلعتش لغايه الساعه يجي الساعه 7:30، والجو كان حر نار النهارده. شايفين السما عامله ازاي؟ يعني شعاع بس طالع كده من الشمس. تمام كده. هبدا بقى اعلف البط الكبير واطلعه ونخش بقى ايه عندي في الاوضه جوه ننضفه كده. انا ابتديت اعلف البط الكبير، حطيت سرسه وحطيت عليه عيش والخلطه العلف اللي انا كنت قايله لكم عليها، لان في ناس ياما سالتنا عليها. يا جماعه دي خلطه بتيجي من عند بتوع العلف، بتبقى خلطه تسمين، بتحطها للبط قبل ما تذبحيه بشهر بيرمي معاكي لحم، اسمها خلطه تسمين للبط، بيبقى فيها كل حاجه. وانا بحط برده سرسه وعيش. هبدا بقى اعلفهم كده واطلع الطيور كلها بره بالشكل ده. السطح انا نضفته كده ونضيف زي الفل. هبدا بقى اخش عند الطيور جوه انضف مكانهم. شايفين الطيور فرحانه ازاي ان الجو دلوقتي طراوه ومش حر عشان نطلقهم بدري. تعالوا بقى شوفوهم كده الساعه 10 ولا حاجه، تلاقوا كل واحد بيدور له في ناحيه على حته ظل يستخبى فيها. والله تشوفوا حالهم يصعب على الكافر، بس مفيش مكان، هو ده اللي موجود عندنا. فانا بحاول على قد ما اقدر اطلع بدري، اطلقهم بدري عشان يشم الهواء بتاع الصبح. هنا برضو مسكت عند الفراخ البيضه، نضفت مكانهم وغيرت القش بتاعهم. في ناس هتقولي بتغيري القش ليه؟ ما تستني لما الدوره تخلص. يا جماعه احنا في الحر لازم تنضفي مكانهم عشان اي حاجه خالص لا فاش ولا اي حاجه تيجي فيهم، وتكمل الدوره على خير، ويبقى الجهاز التنفسي بتاعهم ما يتعبش. هبتدي بقى النهارده اغير للفراخ البيضه العلب بتاعها، هغير من بادي النامي، بس مش هشيل البادي على طول، هحط يومين كده مع النامي كميه ده وده كميه واسيبهم يومين، وبعدين ابقى اغير نامي خالص. في حاجه برضو بحطها، وده برضو مضاد للسموم، بجيبه اول ما بغير العلف من بادي النامي بحط لهم منه، لانه زي ما انتوا عارفين ان العلف بيبقى فيه نسبه سموم، فبحطه عشان ما يحصل لهمش حاجه ولا يجي لهم اسهال ولا الحمام بتاعهم يتغير ولا حجمهم يخس. شلت عنهم الميه اول ما طلعت على السطوح كده، يعني شلت عنهم الميه يجي ساعه، وقمت حاطه لهم بقى الميه عطشانين كده، كانوا هم عطشانين راحوا شربوا على طول. تمام. وده برضو كيس انا بجيبه اول ما بجيب اي دوره، اول ما بغير من البادي للنامي على طول بحط لهم كل يوم معلقه شاي الصبح على اللتر الميه. ده فاتح شهيه وفيتامينات عاليه وبيزود معاك الحجم بسرعه. تمام. نيجي بقى للحمام. برضو الحمام انا شايله عنده الميه من بالليل، شلت عن الطور بحالها الميه من بالليل عشان انا هحط لهم برضو تحصينات الصبح كده. لقيت برضو عند الحمام، فقلت للبيطري، قال لي ده نقص كالسيوم، فاداني دواء كده يزود من انتاج البيض، بس انا مش عارفه الصراحه اسمه وكالسيوم. قال لي حط لهم كل يوم الصبح برضه. وبرضه احط البط ده برضه من اللي هو الدواء اللي هو الفاتح للشهيه ده، واللي هو الفيتامينات ده مع الكالسيوم، لان انتوا زي ما عارفين ان البط اللي هو البلدي اللي هو السوداني ده في الصيف بياكل في بعضه، بيعور نفسه كده. فانا كان عندي بط يعني لقيته بيعور نفسه كده فسالته، فقال لي برضه حط للصغير عشان ما يعملش كده. تمام. حطيت له برضه، شلت الميه عنهم من بالليل عشان يصبحوا عطشانين. وده برضو انا لسه باكله مرحله الناب اللي انتوا كنتوا شايفينه. شايفين البط بقى اللي انا بقول لكم عليه اللي انتوا شايفينه ده، الناحل نفسه ازاي معور نفسه. والدور البط برضو الخضاري ده كان مع البط السوداني، لما لقيت حجمه كبر كده ياكل مرحله النامي طلعته مع التاني. كده انا علفت بقى الطيور وخلصت بقى يوم عند البط، الروتين بتاعي عند البط. شايفين الشمس لسه ما طلعتش، يلا بقى ننزل نوضب الغدا. هنعمل مع بعض سمك مشوي النهارده. شايفين السمك طازه ولونه ما شاء الله عامل ازاي. جبت بقى السمك ده وغسلته ونقعته في شويه، حطيت فيه شويه ملح وليمونه وشويه جنزبيل، وسبته كده منقوع نص ساعه. نيجي نعمل بقى التتبيله بتاعت السمك. معايا قرن فلفل حامي وعود كزبره وليمونه وتوم زي ما انتوا شايفين كده. هحطه بقى كله في شفشق الخلاط بالشكل ده. هنزل بقى معايا هنا برضو كزبره ناشفه وكمون وملح، انزل برضو عليهم. ومعايا هنا بهارات سمك برضو هاخد منها حاجه بسيطه كده، ما عندكيش برضو مش ضروريه، عندك حط. تمام. ومعايا برضو معلقتين خل كده. حط بقى الخل، ومعايا برضو الميه اللي انتوا شايفينها دي كوبايه ميه، ومعايا هرسه شطه.
مش هنزل بقى الهريسه في الخلاط، لان الهريسه معموله قبل كده يعني ناعمه مش صحيحه ولا حاجه. هضربهم بقى في الخلاط واجيبهم بقى اوريهم. ضربتهم بقى في الخلاط اهي. هنزل بقى عليهم بمعلقه هريسه شطه. الهريسه دي انا عاملاها في البيت، هبقى مره كده بوريها لكم انا عاملاها ازاي. هنزل بقى بمعلقه من الهريسه دي، واحط عليها بقى ايه معلقه زيت كمان. الزيت بيخلي السمك قشرته كده تبقى سايبه اللحم، وتلاقيها مش لازقه في اللحم كده. وانزل برضو كمان كوبايه ميه، وكده تبقى ايه تتبيله السمك جاهزه. هعمل بقى مع السمك ده رز معمر. ده برام رز بقى، مسكته غسلت الرز وعبرت العبار بتاع البرام. هنزل بقى عليه بمعلقه قشطه زي ما انتم شايفين كده. هضيع بقى القشطه في الرز بالشكل ده كده، وانزل بقى باللبن معايا عليه. هظبط ملحه بقى واسيبه منقوع بقى ايه نص ساعه كده على ما اخلص اللي ورايا، واطلع بقى ايه احطه في الفرن. هسيبه منقوع نص ساعه وخلاص. عايزه تسيبيه اكتر من كده انتوا براحتك يعني، بس انا على ايه ده الوقت اللي كان متاح معايا. طلعت بقى ايه حطيت له كميه الميه بتاعته المناسبه ليه، دخلته الفرن اهوت. هولع عليه من تحت ايه النار عاليه، من فوق عاليه برضو. اول ما ياخد لون بالظبط بالشكل ده كده هقوم موطيه من فوق. هبدا بقى دلوقتي اللي ايه الصاجه بتاعه الفرن سخنت، هحط ارش عليها شويه رده كده اشوفها سخنت. لما الاقي الرده دي اسودت هقوم بقى حاطه السمك معاها. هشوي بقى السمك مع الرز عشان ايه اقتصد في الوقت، ومن ناحيه كمان اوفر في الغاز. هو كده يعني هي النار كده كده عاليه، والسمك برضو بياخد نار عاليه، والرز بياخد نار عاليه، فدخلهم مع بعض عشان اوفر في الغاز ويبقى الوقت بسرعه ما ياخدش وقت. عملت برضو صينيه بطاطس. البطاطس طبعا انا عاملاها معاكم قبل كده وكلنا عارفين البطاطس. صينيه البطاطس جبت البطاطس وقطعت عليها بصله وقرن فلفل وعود كزبره، وحطيت برضو فصين توم وبهارات وملح وشويه زيت، واديتها غلوه على البوتاجاز وهدخلها الفرن برضو. حطيت برضو هشوي معاه بتنجان برضو. وادي صينيه البطاطس والبتنجان والسمك والرز كله في فرن واحد. استغلت الوقت صح ووفرت كمان في الغاز، وكله مش هياخد ايه، وكله هو الفرن يعني النار تنفع لكل اللي موجود في الفرن ده، للبطاطس والرز والسمك والبتنجان. كده السمك خد لون، قلبته على الناحيه التانية وخلاص هو كده انشوى زي الفل اهوت. هبتدي بقى اطلعه واطلع البتنجان استوى، وايه والرز ده هو بيغلى اهوت. ساعه ما هينشف من الميه دي هوطي عليه وخلاص، يبقى ايه واسيبه يتشرب كده 10 دقايق ولا ربع ساعه، ويبقى كده تمام. وده شكل غدانا معاكم اهوت. يا رب يكون عجبكم. عملنا سلطه بابا غنوج وادي السمك وادي الاكل معاكم. يا رب يكون عجبكم. متنسوش بقى الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ودوسوا لايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.